في سوريا، اللهم انصر السنة في سوريا، اللهم انصر السنة في سوريا، اللهم اطعم جائعهم، اللهم اطعم جائعهم، اللهم اطعم جائعهم، اللهم اسق ظامئهم، اللهم اسق ظامئهم، اللهم اطعم جائعهم، اللهم اطعم جائعهم، اللهم اسق ظامئهم، اللهم اسق ظامئهم، اللهم سدد رميتهم، اللهم سدد رميتهم، اللهم سدد رميتهم. احفظ اطفالهم، احفظ اطفالهم، احفظ اطفالهم من الذبح يا الله، احفظ اطفالهم من الذبح يا الله، احفظ اطفالهم من الذبح يا الله، احفظ بناتهم من الاغتصاب يا الله، احفظ بناتهم من الاغتصاب يا الله، احفظ بناتهم من الاغتصاب يا الله، احفظ اعراضهم، احفظ اعراضهم، احفظ اعراضهم، احفظ اعراضهم، احفظ رضعهم، احفظ رضعهم، احفظ رضعهم، احفظ شبابهم، احفظ شبابهم، احقن دماءهم، احقن دماءهم، احقن دماءهم. انصرهم على الروافد، انصرهم على الروافد، فإنهم يضربونهم بالطائرات، إنهم يحرقونهم بالطائرات. ارحمهم يا الله، رحماك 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 يا الله. اللهم عليك ببشار، اللهم عليك ببشار، اللهم عليك ببشار. اللهم اوقعه في ايدي المجاهدين، اللهم اوقعه في ايدي المجاهدين، اللهم اجعله عبرة لمن يعتبر، اللهم اجعله عبرة لمن يعتبر. اللهم عليك به وبرجاله، اللهم عليك به وبالروافد، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم ارنا فيهم ساعة سوداء، اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك يا ملك الملوك، يا ملك الملوك، يا ملك الملوك، يا رب الارباب، يا رب الارباب. اكشف عنهم يا الله، اكشف عنهم يا الله، اكشف عنهم يا الله، اكشف عنهم يا الله، اكشف كربهم يا الله. جئنا ندعوه في بيتك، ندعوه في بيتك، ندعوه في بيتك، ندعوه. لا ندعو احدا سواه، لا ندعو احدا سواه، لا ندعو احدا سواه. نرجوك، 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 نرجوك. لا نرجو احدا سواه، لا نرجو احدا سواه، لا نرجو امريكا ولا نرجو الناتو ولا نرجو العرب، لا نرجو احدا سواه، لا نرجو احدا سواه. يا من اهلكت عادا وثمود، يا من اهلكت عادا وثمود، يا من اهلكت النمرود، يا من اهلكت النمرود. اهلك بشار، اهلك بشار، اهلك بشار. يا جبار، يا جبار، يا قهار، يا قهار، يا قوي، يا قوي، يا قوي، يا قوي، يا قوي. دعوناك فاستجب، دعوناك فاستجب، دعوناك فاستجب. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.